خوت تحياتي لكم الخوت، دائما تنقربوا لكم الاثمنه. قناة المكناسي تي في الاخوان تتقرب لكم الاثمنه مباشرة من سوق احد سبعيون 6 افريل الاخوان 2025. تحياتي لكم الاخوان ومرحبا بكم، ما تنسوش الدعم ديالنا الاخوان. تحياتي لكم، هانتوما كما تتشوفوا حولها الاخوان برقي، اللهم بارك. خليكم مع الاثمنه مباشره. السلام عليكم خويا. السلام. كي داير المرضي؟ مزيان؟ صحتك بخير؟ نورك ولد عمي. الله يحفظك المرضي. كي داير السوق اليوم اخويا وكي داير الاحوال السوق؟ اخويا شوية وصافي. من ناحية الشاري، من ناحية البياع، الخروف تبارك الله تيبان لي موجود الحمد لله. موجود موجود، الخير موجود. والثمن؟ الثمن مقاد. يعني الثمن مناسب. الثمن مناسب. هذا هو اللي كاين. انتم الاخوان، الله يا ودي، هذا راه ماشي الزين، ما شاء الله ما شاء الله وتبارك الرحمن. حاجة مزيانه. الله يا ودي، هذا بلدي اخويا، original. السن ديالو شنو داير؟ اثنين. هنا الخوت الحولي راه تني تني original. هاد السلعة خويا محمد منين الا بغيتي تقول لنا؟ السلعة ديال قلموس، نواحي خنيفره قلموس. هانتوما الاخوان نواحي خنيفره قلموس. خليكم الاخوان غيقول لنا الصديق الثمن مباشره، والثمن راه تيقول لك الاخ ديالنا راه مرفق، والحولي راه موجود الحمد لله في سوق احد سبعيون الاخوان قرب فاس مكناس. مرحبا بكم في قناة المكناسي تي في وتحياتي للجميع. وبالنسبة للثمن اخويا ديالو هذا؟ 56 فيه. عطاوك 56 الف ريال. هاكا كان الاخوان، ها انتم اخوتي راه 56 الف ريال اللي عاطينو في الحول. لا لا خويا. الله يكبر بك اخويا العزيز. 56 الف ريال يعني واضحة وباينه. وغنشوفوا الثمن اللي تيقول به هو، يعني اللي طالب السوق، الثمن اللي طالب السوق غيقول لنا. والثمن ديالو الصديق؟ قلنا لهم 62. 62، 3100 درهم. تبارك الله، تيقول فيها الاخوان 3100 درهم، ولكن راه حولي زوين اصل. بالنسبة للناس اللي بغات، اللي عندها شي مناسبة او لا شي اللي بغى يعني يتشهاه، الثمن ديالو راه زوين. بحال هاد الاثمنه الاخوان، بحال هاد الحواله هادو راه كانوا ب 90 وب 80، يعني راه انخفضات تقريبا واحد 1000 درهم او لا 1500 درهم اللي طاحت في الحولي. شكرا اخويا الصديق ديالنا العزيز، الله يكبر بك.